عسلامة. اهلا، عسلامة. لاباس؟ والله الحمد لله، الحمد لله. وينك الغيب؟ هنا دخلنا على كيفاش نقولوا صمنا رمضان، تعدى العيد، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. كيفاش نقولوا، والله انا لاحظت حاجة في تونس، واحد يلبس قشابيه خير حتى في الصيف. قولي علاش، قولي علاش. ريت مثلا واحد يهبط هكا ويحط الحطه، الرجال يبدو يهزوا فيه ويحطهم، فهمت علاش؟ حتى من نساء، حتى سنة 2023 نساء ياسر يهزوك ويحطوك، تبدا هي حتى قلم حميره نتاع دينار ما تحبش تقدو، فهمتني؟ وتبدا ما نعرفش كيفاش متلكمته وما نعرف شنو. والسنة عاد بارك الله الحجامه، فهمتني؟ طلعونا المسلسل هذاك نتاع الفلوجه، شعرك القنفود، عرفتوا؟ اي لا خدمة لا قدمه. ان شاء الله العام الجاي باش نبيعوا البنان، خاطر كيلو البنان 2000 و استغفر الله، كيفاش نقولوا احنا 10500 كيلو. اللي حكاية القشابيه الساعه. نحكي لك ساعة البنان السنة 10500، وكي نعملها انا جبده نتاع شعر نتاع 6000 ولا 7000 تقول لي يوه غاليه. ان شاء الله العام الجاي قدرة ربي نعملوا هكا باتيندا نتاع بنان، فهمتني؟ ارجع لي القشابيه. القشابيه، لاحظت حاجة في التوانسه، ديما نقول مش الكل، خاطر ديما هكا يطلعوا لك النبارك اللي تحت ال page يبداو ينبروا يموتوا على الطنبير، فهمتني؟ وش باش نقول، ديما هكا يخزر الراجل، يخزر هكا، هاي سيبغى شعرها، هاي قاده، هاي نعرف شنو، حتى من كان باش يعرس يتعدى للنهج الاخر، عرفتك النهج الاخر؟ هكا ما يعرفوني النهج الاخر كم تاع الصحبه، وانا ما نحبش نعرس والعرس صعب، وتعرف شكون صعب والعرس في تونس؟ الرجال نتاع تونس، مش الكل. وتوا لاحظنا حاجه، الراجل التونسي ولي يخاف من العرس ويخاف من المسؤوليه، فهمتني؟ وكي يحب يصاحب يصاحبهم الكل مع بعضهم، فهمتني؟ كلهم مع بعضهم يصاحبهم، الصحبة ذيك هي الاولى في تونس، فهمتني؟ هيك هاوش باش نعمل، باش نحكي لك، بلاش باش نحكي لك، الحمد لله. في الوقت هذا وفي العمر هذا مش نتاع تصوحيب. ما حبوش يفهموا ولا لا حبوا يفهموا، اشتروا رجال تونس ما حبوش يفهموا، تقول لهم تعال قال لك نحب نصاحب. هيا ما نطولش عليك، توا الصباح سيري طلبني واحد مش لازم نذكره منين جاي، من اخر الدنيا، قال لي نعملوا قهوة رومانسيه، فهمتني؟ يا اخي كرهني في ام الرومانسيه، اقسم لك بالله. تعرف وقت اللي ريته تصدمت، هو عطاني 43. قهوة رومانسيه. تعرف شو معنى يحب يعمل قهوة رومانسية ولا ما نعرف ولا ماني عارف، ويمشي ممكن مش يحب يمشي السينما ولا ما عرفش يتمختر غادي. تو انا حاطه علينا نتاع عرس ويحب الرومانسيه، قال نعملوا قهوة رومانسيه، والله ما قلت برا هبطت، فهمتني؟ هو قال هو زعما شاف الاعلان نتاعك؟ شاف الاعلان، هو شاف الاعلان، ما هو علاش طلبني، فهمتني؟ هبط بالذمه حصيله، والله قسم لك بالتليفون. هاي طلبني بالذمه من قبل رمضان، هو قال نعملوا قهوة رومانسية، فهمتني؟ عمره في ال40، اقسم لك بالله ظهري عمره في ال70 ولا 75 يا بنتي، اقسم لك بالله درت 4 5 دورات 6 دورات، واه قلت هذا نتاعك تبرني امشي صاحب عليه 10 فك عليك شي حشم، ما عادش حاب يعرسوا، عندهم ال réseau طايح رجال، شطر رجال تونس، وراني كي نقول شطر راني اللي تعرفت عليهم انا، ال réseau نتاعهم طايح. انت ما عندكش الزهر. ليه ما عنديش الزهر في الصحبة؟ هام يصوحبوا ويحكوا شي، يموتوا على المراة تحب هكا مسايبه الاربعة، فهمتي؟ يموتوا عليها هكا مسايبه الاربعة من غير ما نقول لك تفهمي وحدك، يموتوا عليها هذيك، فهمتي؟ مسايبه الاربعة، قل له العرس يقطع، يقول له العرس يقطع الراجل. يكلمك هذا على القهوة الرومانسية، حاجته بيك معناها ناوي على العرس؟ حتى لو كان حاجته بيا انا ما عجبنيش، يسك في ال70 يا بنتي، يعني واحد يقعد جملة حتى كان مش طايب له. تحب عمره 35؟ ليه على قليله 45، اما انا اللي شفته تقريبا 70. 45 هكاك. ما قلقكش اذا تكون انت اكبر من الراجل؟ قلقش انا توا حسب ما شفت انا، وليت انا مني في ال50، وليت نحشم نقول له عمري 50، وليت نحشم، فهمت؟ ديما يعطوني 37، يقول لي مازلت صغيرة في دار بوك تعملي كل شيء، في دار بوك يا بنيتي تخرجي معاه تعملي قهوة وتروحي تركدي في دار بيك، على الأقل في دار راجلك تنجمي. نجم نعمل كل شيء. وكان نساء اللي تجي تقد شعرها تبدا معارسه لوحة عليك كريم شومة ولا مش عارفه مسكر، قلت لها بربي قد شعرك بيا روحي. يشجعوك على العرس نساء هذوكم ولا لا؟ يسجعوش على العرس، ما يسجعوش جمله، لا. يحكوا لك؟ يقول لك لوحة عليك. bon ديما احنا نقولوا مش الكل، ديما يقول لك لوحات، يقعدوك في الشارع لوحة عليك وتعيش في دار بيك وعامله جو وشايخه وشايخه. كروني في حاجة اسمها شايخه، واحنا هاي نمشوا شارع بورقيبة نخيطوه ليل ونهار ونروحوا حسيلو ماشي. تبقى تعيش في دار بوك؟ والله قلقت من العزوبيه، كرهت امها، كرهت، قلقت منها على الاخر العزوبيه، والله العظيم والله كرهت العزوبيه، خرجت من خشمي، مش لازم صباع سيقي، خرجت من خشمي العزوبيه ياسر ياسر ياسر. وبرشا برشا برشا في رمضان قريب ماضي ساعة مع وقت السحور، عمره 25 قد وليدي، فهمتني؟ قال لك ميسين واحد من قايم فركس على مراة قدامي، قلت له خايبة امشي لامك يا اخي، انت باش تعرس ولا باش تاخذ قدام؟ ياسر بصراحه، خاصة انك الصغار والله ربي معاهم، والله بالحق شيء اسف والله. العزوبيه حدود؟ العزوبيه شنية؟ للعزوبيه حدود. ما هو احنا في تونس، نقول لك حاجه، احنا في تونس كي تبدا المراة ما عينهاش في الراجل، ما عينهاش فيه الراجل، تبدا تعطي فيه في الكلات، يبدا هو الشاد الصحيح ويحب ياخذها وياخذها، وتبدا تعطيه الكلات ويعرس بها، وتبدا هذيك ما نعرفش انا شكوني، فهمتني؟ وكي تبدا واحدة ما عينهاش، تبدا ما عينهاش باش تعرس، فهمتني؟ يعني العكس، تحب تعرس، الرجال تقطع، ديما تقطع الرجال. انا توا قررتها من اليوم قررت على حسب شفت الصباح، قررت باش نولي خليها هكاكا، خليها كيش يقولوا، خليهم هكاكا، انا يحكيوا انا يتمعشقوا في التليفونات وانا يتمعشقوا حتى لك كي تنساها الفكرة هذه وتخرجها من مخك تو يجيك. المشكلة ما حبش تخرج. فتاة احلامك. ما حبش تخرج، ما حبش تخرج، ما حبش. عادش فتاه، توا رجل احلام. رجل، ها كان لقينا ان شاء الله، كان لقينا، يا ذنوبي يا ذنوبي، كان لقينا رجل الاحلام يا اخويتي، يا ذنوبي يا ذنوبي، والله ماني عارفه، والله مانيش عارفه، مانيش عارفه. ممكن انت مركزه مع الحكاية برشا. مركزه برشا، انا مركزه برشا، نقوم ونرقد نحط في راسي راجل، نقوم ونرقد نحط في راسي راجل، حتى في رمضان استغفر العظيم، واحد صايم وقتاش واحد يعرس خلي يطيب الرويجلو، وقتاش في العيد الصغير وقتاش يعمل شوية حلو يعمل رويجلو، وقتاش يغسل الدوار يعمل رويجلو، ياسر عاد. كلمة الختام. قال لي السيد، قال لك ايش تعمل بيا؟ نعملوا كيف الراجل حسين. خلي لي كلمة الختام. والله نجي نقول لك والله تونس محلاها بصراحه، تونس محلاها، تونس محلاها، فهمتني؟ هيك هاوش باش نعملوا مادامنا اسمع ريت شارع بورقيبة بصراحة وليت نعشق فيه، مادام مازلت ما عرستش ديما تلقاني في شارع بورقيبة وكل نباره نقول لهم نبروا زيد نبروا زيد نبروا. وفما برشا والله فما برشا محلاهم قالوا لي تي وين كنت وحشناك وماك مستانسه تضحكينا، وليتش نضحك انا عقاب عمري. هيك هاوش باش نقول لك، ان شاء الله ربي معاكم. عايشك.